السلام عليكم ورحمة الله. طلابنا الأعزاء، اليوم عندنا محاضرة إن شاء الله بعنوان الجنجفة. جنجفة. بداية introduction. Position of the gingiva extends from the dento-gingival junction. يعني junction الحد الفاصل ما بين التوث وما بين الجنجفة يسمى dento-gingival junction to the alveolar mucosa. alveolar mucosa هو جزء من الأورال mucous membrane اللي يغطي الالفيولار بون subjected to the friction and pressure of mastication. قلنا هي part الجنجفة part من الماستيكاتري ميوكوزا. الماستيكاتري ميوكوزا هي جنجفة، والجزء الثاني هو الهارت بلت. The morphology of both epithelium and connective tissues indicates the adaptation of these forces. طبعا هي متعرضة إلى فورس عالية، وبالتالي هاي الفورس راح تسوي adaptation بالاريا. زين. Gingiva is limited on the outer surface by both jaws of both jaws by mucogingival junction. mucogingival أول خط هذا سميناه dentogingival. هذا الخط الأبيض الجوي فاصل بين التوث وبين الجنجفة. هذا هنا اكو عندنا الفيولر ميوكوزا اللي هي ميوكوزا، بالتالي يسموها ميوكوجنجايفل بين الميوكس ممبرين والجنجفة، يسموه ميوكوجنجايفل جانكشن. إذا صار عندنا دنتوجنجايفل وميوكوجنجايفل جانكشن which separates it from the alveolar mucosa. Gingiva is normally pink، الكلر مالتها pink but may sometimes have grayish tint، يصير بيها لون مايل إلى اللون الرصاصي grayish tint. The color depends in part on the surface إذا كان keratinized or not. طبعا هذا يهم لأنه إذا عندنا inflammation، إذا عندنا يصير inflammation يصير أديمة، يعني تجمع السوائل وبالتالي يقل keratinization، وبالتالي يصير اللون red in color، وممكن يكون keratinized فيكون اللون مالته pink. and thickness يختلف، اكو ناس عندها thickness عالي، اكو ناس عندها thickness خفيف. الجنجفة تختلف من individual to individual. and in part on pigmentation ممكن انه اكو ناس اللي اصحاب اللون البشرة الداكن السمر، لون الجنجفة راح يكون مائل الى لون غامق اكثر، واصحاب البشرة البيضاء طبعا وباختلاف التدرجات راح يكون مائل الى اللون البينك الفاتح. Gingiva can be divided into free gingiva and the attached gingiva and the interdental papilla. هذا الموضوع شوية يراد له صفحة. شلون؟ احنا قلنا الجنجفة تنقسم أو الحد مالتها من الخط الفاصل ما بين التوث وما بين الجنجفة، وهذا يسميه دينتو جنجيفال. وهنا اكو عندنا شنو؟ الميوكو جنجيفال جانكشن. إذا دينتو جنجيفال ميوكو جنجيفال. زين، نحكي على بالنسبة لأي توث واحد. جزء من الجنجفة راح يكون حر، هاي المنطقة حر حتى يوفر لي اتاتشمنت ويوفر لي جنجيفال سالكس، يعني يكون ديبث للجنجيفال سالكس. هذا جزء، هذا البارت اللي هو يكون حر راح يسمى فري جنجفة. والجزء اللي يكون متصل بالالفيولار بون يسمى attached gingiva. أما بين الأسنان هاي المنطقة اللي هي الانتردنتال بابيلا، بين الأسنان تسمى هذه الانتردنتال بابيلا. زين. The dividing line between the free gingiva and the attached gingiva هو اسمه free gingival groove. هذا حد فاصل طبعا ما موجود أو ظاهر عند الكل، وممكن مختلف الشكل مالته، مختلف الدبث مالته بين مكان ومكان آخر. run parallel to the margin of the gingiva at a distance of 0.5 to 1.5 millimeter. يعني هنا من الحافة مالت الجنجفة من الدنتو جنجيفال مارجن
ايش قد يلا يبين عندي الفري جنجيفال جروف؟ ممكن نص مليم، يعني هاي المسافة ممكن تكون نص مليم أو واحد أو واحد ونص، حسب البيشنت وحسب التوث وحسب البريودنتال كونديشن. بس هنا هذا ينطينا انديكيشن انه اذا كان الفري جنجيفال جروف ديب او بعيد، معناها اكو عندي ديب جنجيفال سلكس اللي هو من الداخل، او اذا كان قليل، مسافة قليلة، فراح يكون عندي shallow, or sometimes we don't have gingival sulcus at all. زين. gingival sulcus هو هذا gingival sulcus، هذا يسموه السلكس، يعني المنطقة بين الاتاتشمنت مالت الابيثيليوم بهاي الاريا وبين هذه الفري جنجيفا. هذا هو البارت اللي يسمى فري جنجيفا، اللي ما بيها اتاتشمنت بشكل مباشر على التوث، هنا ماكو اتاتشمنت. بينما هاي المنطقة اللي هي الاتاشد جنجيفا attached to the alveolar bone، هذا alveolar bone، فهي attached to the alveolar bone. اوكي، يسمى attached gingiva. فدائما اذا اخذنا السكشن مثل هذا longitudinal section فراح نشوف اكو عندنا free و attached. اما الانتردنتال بابيلا فما راح تبين هذا السكشن. تمام. free gingival groove هو الحد الفاصل، هذا يصير هنا مثل الديبريشن بالاريا. الديبريشن يبين ان احنا ماخذين مقطع، فيبين عندي مثل النوت، يعني هنا عندنا free gingiva نوت، وبعدين يجي عندنا الاتاشد gingiva. زين. not always visible، يقول لك هو مو دائما يكون visible. زين. microscopically، يعني بالميكروسكوب appear in histologic sections as a shallow V shape or V notch at a heavy epithelial ridge. يعني شنو heavy epithelial ridge؟ الابيثيليال ريدج راح تكون heavy. الابيثيليال ريدج هاي الابيثيليوم اللي جايه بهالشكل هذا، لانها تكون heavy يعني عاليه، لانه المنطقه كيراتينايزد. The free gingival groove develops at the level or somewhat apical، يعني ويا نفس الليفل or somewhat apical، يعني قليلا راح يكون apical to the bottom of the gingival sulcus. يعني اذا جرينا هذا gingival sulcus، هذا البوتوم مالته، هذا القاع مالته، وهذا free gingival groove. فشوفه، لا الخط صار اعوج. المهم اذا الخط عدل فراح نشوفه يكون مائل. شنو نريد نسوي؟ نريد نمسح التأشير هذا اللي هو ما اعرف شلون نمسحه. لكم الساحة المفروض اي تمام. ف somewhat apical. اوكي. to the gingival groove. ساي free gingival groove، هذا اللاين. قلنا اذا هذا المسافة من هنا عندنا واحد، اذا نص مليم يعني تقريبا ما عندي سيركس. اذا 1.5 مليم يعني عندي تقريبا مليم او شوية اقل سيركس. depth of this gingival sulcus. طبعا كلينيكالي ممكن نقيس الدبث، اكو عندنا بروب خاصه يسموها بيريودنتال بروب، فد اداه خاصه بها شلون تقسيمات لكل مليمتر، ندخلها سموثلي انسايد ذا جنجيفال سيركس، نخليها هنا، والجزء اللي مختفي نعرف انه هذا هو الدبث للجنجيفال سيركس. نورمالي الجنجيفال سيركس راح يكون عندي 1 إلى 2 ملم. اذا زاد عن 4 ملم، يعني 1 2 نورمال، 3 اوكي ديفكت بس بسيط. اذا زاد عن أربعة فما فوق، يوصل ل 8 ل 10 14، عندي جنجايفل بوكيت، يعني جيب لون لثه، التهاب لثه، وبالتالي يحتاج انه نسوي periodontal treatment. Some cases free gingival groove is not so well defined as in others. اوكي، مو دائما واضح. قلنا فهو division between the free gingiva and gingiva is not clear. attached gingiva ما راح يكون واضح. زين. absence of sulcus، there is no free
جنجفة. طبعا إذا ما عندنا سالكس gingival sulcus رأسا عندي attached gingiva، إذا ما عندي free gingiva. الاتاش جنجيفا is about 4 to 6 ملم. يعني هنا الاتاش جنجيفا من هنا لهنا هاي المسافة هي 4 إلى 6 ملم. Mucogingival junction is 3 to 5 ملم below the level of the crest of alveolar bone. زين، يعني mucogingival line أو junction هو ايش قد؟ 3 إلى 5 ملم عن الكريست اوف alveolar bone. هذا الكريست اوف alveolar bone، هذا الميوكوجنجيفال لاين. هاي المسافة تقريبا 3 إلى 5، بينما هي هاي كلها لقيت 6 4 إلى 6. اوكي، يعني إذا أخذنا على المينيموم، إذا هاي هنا 4، إذا الليفل ما بين الميوكوجنجيفال لاين وما بين الكريست اوف الفيولار بون راح يكون 3. تمام؟ وإذا هذه صارت 5، فهنا ايش قد راح يصير؟ راح يصير عندي 4. وإذا هذا وصل للماكسيموم ليفل اللي هو 6، فبالتالي اكو عندي المسافة هنا راح تصير 5. يعني indication ينطينا انه اكو عندي 1 ملم above the level of crest of alveolar bone تابعة للattached gingiva، ولكن هي ما راح تكون resting on alveolar bone، resting on the cementum, periodontal ligament and then cementum after. يعني هاي المنطقة هي بداية التكوين البريودونتال ليجمنت، هو بداية السمنتم، وهنا طبعا تكتر بيها الفايبرز، البريودونتال فايبرز، بالإضافة إلى الجنجيفال فايبرز. زين، الابيثيليوم، نوع الابيثيليوم احنا قلنا كل الابيثيليوم موجودة بالأورال ميوكس ممبرين هي stratified squamous epithelium. ممكن تكون keratinized or non-keratinized but most often is parakeratinized. يعني شنو؟ باراكيراتينايز يعني اكو مناطق بيها كيراتينايزيشن كيراتينايز، واكو مناطق ما بيها كيراتينايزيشن. زين، شلون تقسيمها عند الناس بالبوبوليشن؟ انه 75% راح يكون باراكيراتينايز، 100% كيراتينايزد، 100% ان 15% كلها كيراتينايزد، ماكو عندي منطقة ما بيها نون كيراتينايزد اريا. و non keratinized in 10% of population. زين، in 10% of population اكو عندي ال non keratinized epithelium. اوكي، لامينا بروبيريا، حتى نرجع نتذكر شنو هي اللامينا بروبيريا. اللامينا بروبيريا هي بارت الكونكتيف تيشو التابع للميوكوزا، ما تابع للسب ميوكوزا، اللي بي divisions or branch من المين arteries, veins and nerves. Lamina propria of gingiva consists of dense connective tissue that does not contain large vessels. بها small vessels 100%. A small number of lymphocytes, plasma cells, macrophages present within the connective tissue of normal gingiva subjacent to the sulcus and are involved in defense and repair. طبعا شوفوا الجنجفة هي تعتبر من الديفنس لاين، لذلك هي تكون كيراتينايزد تمنع الريفلكشن او الريفلكتري ميوكوزا. هاي واحد. ثانيا هي تكون كبارير، حد الفاصل ما بين الاورال كافيتي والاندرلاين ستراكشرز وهي الاسنان، وبالتالي هاي المنطقه بالاخص الجنجيفال سالكس يكون عرضه للانفكشن والاتاك من البكتيريا باستمرار. لازم يكون اكو عندي ديفنس سيلز وديفنس ميكانيزم بهاي الاريا كلش عالي. اولا الكيراتينايزيشن والريجيد ستراكشر الموجود بالميوكوزا. الشغله الثانيه البريزنس اوف ديفنس سيلز، بلازما سيلز، ليمفوسايتس، ماكروفيجز، كل هاي تكون مساعده على الموضوع. بالاضافه الى وجود long and large epithelial ridge. الابيثيليال ريدج او يسموها الريتيبيجز. هاي الابيثيليال ريدجز من تكون لارج long توفر اتاشمنت عالي ما بين الكونكتيف تيشو، ما بين اللامينا بروبيريا وما بين الابيثيليوم، هاي واحد، وبالتالي توفر لي
large or long surface for the transmission of food و شو اسمه الدبريس اللي موجوده بالسيلز، وبالتالي اكو عندنا مساحه كبيره ممكن من خلالها ان يزداد عندي النيوتريشن للابثيريال تيشو، لان الابثيريال تيشو ما بي بلس سبلاي، يعتمد على اللامينا بروبري. اوكي. البابيلا of the connective tissue are characteristically long, slender and numerous. قلنا لانه الفائده من عندها انه تحتاج بلس سبلاي الاريا اعلى. Presence of these high papilla make for ease in the histologic differentiation of gingiva and the alveolar mucosa in which the papilla are quite low. طبعا البابيلا راح تكون low بالlining mucosa بالreflectory mucosa، ولكن بالجنجفة definitely we have very high papilla. اوكي، فشوفوا هنا هاي البابيلا اللي قصدنا عليها، هاي البابيلا تابعة لمن؟ هاي بابيلا اللي هي تابعة للكونكتيف تيشو اسمها بابيلا. يعني إذا أجاكم التأشيرة على الكونكتيف تيشو تقولون اسمها بابيلا أو البابيلاري لاير أوف لامينا بروبيريا. إذا اجت تأشيرة على الجزء التابع هذا الجزء التابع للإبيثيليوم، هذا اسمه إبيثيليال ريدج، هذا إبيثيليال ريدج وهذه بابيلا. أوكي، ف لازم تكون حذرين ومنتبهين على هذا الموضوع. شوف هنا عندنا long numerous papilla لأنه هاي جنجفة، بينما بالميوكوزا من نجي نحكي على الميوكوزا شوف فلات تقريبا، أو أكو عندي كم بابيلا قليلة. زين، أنا ليش شلون عرفت إنه هنا وصلت مرحلة اللايننج ميوكوزا؟ ليش؟ لأنه هاي كلها فري جنجفة، وهذا فري جنجفة جروب وهاي اتاشت، والمفروض جواها راح يبدي عندي شو اسمه اللايننج ميوكوزا او الفيور ميوكوزا. هذا طبعا الرسم مو كلش دقيق، لانه هذا الكريست اوف الفيور بون احنا قلنا اكو عندنا هنا 1 ملم مسافة ما بين الفري جنجيفال جروب ما بين الكريست اوف الفيور بون وما بعد الاتاج جنجفة. هي طول مالتها قلنا ايش قد الاتاج جنجفة؟ قلنا هي من 4 إلى 6 ملم، بينما حتى نوصل للميوكو جنجيفال جنكشن بينما هنا نشوف الميوكو جنجيفال جنكشن صاير قريب كلش من كريست اوف الفيور بون. طبعا هذا الشيء ممكن يصير لانه اذا اعتبرنا انه هذا الكونديشن هو abnormal كونديشن، يعني المريض كان عنده periodontal problem ادت الى destruction بالريفيولر بون كريست وبعدين صار عنده هيلينج، بس حتى هذا الهيلينج بهيك حاله نعتبره سكار تشو. ليش؟ لانه النورشمنت التغذيه والبلس سبلاي منين جاي؟ كله جاي من البون. ايش قد ممكن يصعد من البون؟ معقوله يصعد 4 ملم 5 ملم؟ يعني صعوبه. حتى النورشمنت اللي جايه من البريدنتال ليجامنت هي بالاساس من جايه من البون. وبالتالي يعني هذا الرسم هو توضيحي حتى يوضح الفايبرز، ولكن مو دقيق نهائيا بالنسبه للقياسات. The tissue of the lamina propria contain only few elastic fibers. قلنا هاي الالاستيك فايبرز موجوده بالبريدونتال ليجامنت واحنا ماخذيها اللي هي الاوكسيتالان فايبرز، وقلنا هي العلاقه بال الكونتراكشن والريلاكسيشن بالنسبه للبلاد فازلز تحكم بها هذه الالاستيك فايبرز. Other elastic fibers are known as extant fibers because of special staining quality are also present. The gingival fibers of the periodontal ligament enter into the lamina propria, attaching the gingiva family to the tooth. تذكرون الفايبرز of the يسموها gingival fibers of PD ligament اللي هن شنو؟ اللي هن دينتو جنجيفال
اولا دنتو جنجيفال، دنتو بريوستيال، وعندنا سيركيولار فايبرز، و دنتو الفيولار فايبرز، بالاضافه الى الترانسبتال فايبرز. هذه الفايبرز اللي هي يسموها جنجيفال فايبرز عموما هي موجودة ضمن الابيثيليال عفوا ضمن الجنجفة، لكن احنا اخذناها بموضوع البريودنتال ليجمنت. اوكي، فهنا نشوف هذا مكتوب انامل سبيس. ليش؟ لان قلنا هذا ديكالسيفايد سكشن، فالانامل اختفى. هذا انامل سبيس، هذا السلكس. اذا هذا السلكس هنا أنا اكو عندي هذه فري جنجفة، فري جنجفة، هذا فري جنجيفال جروف. منا بدينا attached gingiva long and multiple retipex أو ما تسمى بالepithelial ridges، و long and multiple papillae engaging these retipex. بينما هذا السيرفس اللي يبدي من اللايننج للأورال للسلكس الجنجيفال سلكس، اللايننج للجنجيفال سلكس، ومن ثم المنطقة اللي يسوي لنا كونكشن ما بين التوث وما بين الجنجفة اللي يسموها junctional epithelium. هذا الجنكشنال epithelium اللي هو هنا ينتهي junctional epithelium، هذا non keratinized epithelium لأنه ما معرض للsurface mastication أو force. فهذا non keratinized multiple layer stratified squamous epithelium at the same time. It's not keratinized. اوكي، اللي يسوي لنا اللايننج للسلكس يختلف عن الجنكشنال epithelium. اللايننج للسلكس راح يكون facing the gingival sulcus، وبالتالي يحتاج الى يتعرض الى desquamation باستمرار، يعني تروح تطير عند الخلايا المنطقه يصير بها washing out باستمرار. بينما junctional epithelium هذا يوفر كونكشن يعتمد على شيء اسمه هيميديسموسوم. احنا اخذنا بالمحاضرة الأولى هيميديسموسوم اللي يربط ما بين الابيثيليال تيشو، و هنا اكو عندي دبل اورال ميوكس ممبرين، عفوا بيزمنت ممبرين، دبل بيزمنت ممبرين، واحد فاصل ما بين الكونكتيف تيشو اللامينا بروبيديا وما بين الابيثيليال جنكشنال ابيثيليوم، والآخر ما بين التوث سواء كان enamel أو cementum. هذا السيمنتوم طبعا، هذا الدينتين، ما بين السيمنتوم أو enamel وما بين oral mucous membrane، وهذا يتكون شلون الساندويتش، يعني basement membrane أو basement membrane، وبالنص أكو عندي epithelial tissue هذه يسمى junctional epithelium. junctional epithelium. اوكي، سب ميوكوزا بالجنجفة يعني لوزلي تكستشر، يعني ما تبين مو كلش واضحة لأنه السيرفس بالثيكنس قليل، فما يبين عندي سب ميوكوزا واضحة. الممبرين فيكسيشن طبعا هو immovably firmly attached to the periosteum of the alveolar bone. Because of this arrangement it's often referred to as mucoperiosteum. يعني شنو؟ احنا شغله تاخذون انتم بالجراحه بالصف الثالث الصف الرابع الميوكوبريوستيوم إليفيشن أو ميوكوبريوستيوم فلاب. الفلاب أو الإليفيتر المستخدم لعمل هذا الفلاب هو لأنه أكو عندي فيرملي اتاشمنت ما بين الأورال ميوكس ممبرين وما بين البريوستيوم اللي يغطي، قلنا هذا الفايبرس تيشو اللي يغطي الفيولر بون. الفيرملي اتاشمنت يسوي كأنما قطعة واحدة، يعني صعب فصلها، وبالتالي يسمى ميوكوبريوستيوم تيشو. Dense connective tissue consisting of coarse collagen bundles extends from the bone to the lamina propria. هاي الصورة نشوف بها الجنجيفال سلكس. اللي يشوف هاي الصورة هيجي يقول لك يعني احنا بدنا نحكي على طبعا هنا اكو عندي هذا دنتين،
هنا اكو عندي انامل، بس دي وين حد الانامل ينتهي ما اعرف، تخيل هيك يعني. لانه اكو عندي سيركس، هذا سيركس وهذا جنكشنال ابيثيليوم. اوكي ليش؟ لانه اكو عندي هذا ميوكو، هذا عفوا فري جنجيفال جروب، هاي فري جنجيفال. Gingival appearance. Gingiva is characterized by surface that appears stippled. Stippled. What's the meaning of stippled? Stippled يعني شوفوا منظرها كأنما قشر مال برتقالة، منطقة عالية ومنطقة ناصية، منطقة عالية ومنطقة ناصية، فتبين كأنما بها حبيبات. هي حقيقة مو حبيبات، هي الحقيقة احنا مو اكو عندنا الابيثيليال ريتش هذه على السيرفيس. شي يبين عندي؟ المنطقة اللي صاير بيها ريج تصير ديبريشن، المنطقة اللي ما بيها ريج تصير اليفيشن، المنطقة اللي بيها ريج تصير ديبريشن، وهكذا. وبالتالي يبين عندي هذا stippling أو stippled appearance. Portions at the epithelium appear to be elevated, and between the elevations there are shallow depressions. إذا منطقة بها elevation، منطقة بها depression. The net result of which is stippling. Depressions correspond to the center of a heavier epithelial ridge. center الابثيليال ridge هو يسمونه depression قلنا، وبالتالي الريست هي راح يكون elevation. Probably are a functional adaptation to the mechanical impacts، لأنه معرضة هذا للميكانيكال فورس بسبب الماستيكيشن. The disappearance of stippling is an indication of edema. يعني إذا ما شفنا، إذا فتح المريض حلقي وشفنا الستيبلينج مفقود، معناها أكو عندي انتفاخ، تورم، يعني inflammation. inflammatory response راح يؤدي إلى الفازودايليشن، تتعرض الأوعية الدموية، يزداد الديفيوجن of fluids plasma from the blood supply to the interstitial tissue، بالتالي يصير عندنا هاي الإدم. Suppression of an involvement of gingiva in the progressing gingivitis، بالتالي الانفلاميشن هذا اللي يكون بالجنجفة يسمى gingivitis. وإذا كان الانفلاميشن بالجنجفة والبريودنتال tissue، يعني inflammation of the periodontal ligament، inflammation of the alveolar bone، بالإضافة إلى الانفلاميشن بالجنجفة، راح يسمى periodontitis. وهذا طبعا يكون أخطر، يكون irreversible، يعني ما ممكن عكسه. الجنجفايتس ممكن أنه نطيبها للأسف، البريودونتايتس طبعا صعب أنه. Degree of stippling and texture of the collagenous fibers vary with different individuals. الستيبلينج مو ثابت لأنه يختلف من شخص إلى آخر. There are also differences according to the age and sex. طبعا بالنسبة للإيج، الإنسان الشاب تبين الستيبلينج عنده واضحة، يعني التفاصيل كلها واضحة. with aging الموضوع راح يصير أقل. sex male is more prominent than the female. In younger females, the connective tissue is more finely textured than the male. وبالتالي ما يكون أوضح. However, the increasing age, collagenous bundles become more coarse, and both sexes, males tend to have more heavy stippling gingiva than do females. Okay. interdental group. هذا الجروب جديد، يعني شنو؟ كأنما مربعات تصير ما بين سن وسن. أكو عندي slight depression between adjacent teeth correspond to the depression of the alveolar process between eminences of the sockets. لأنه كان على socket، هنا أكو عندي الانتردنتال space أو الانتردنتال bone. و in these depressions, the gingiva sometimes forms a slight vertical fold called interdental groove، اللي هو تطول vertical interdental groove. طبعا مو دائما واضح، يعني
يعني صعب انه واحد يكتشفه ويشوفه، بس هو موجود. هذا الانتردنتال groove between the adjacent teeth. Okay. Now we're talking about the interdental papilla. Interdental papilla is that part of gingiva that fills the space between two adjacent teeth. هذا السبيس الموجود between two adjacent teeth إلى تسمية، وأتمنى من حضراتكم إنه تكتبوا لي هاي التسمية، سواء كان تعليق المحاضرة تفضل كومنت شو يسموه هذا الكلاس روم، أو يعني تحاولون إنه تجاوبوني عليه لو أنتم ماخذين المفروض الصف الأول. أوكي. نكمل. When viewed from the oral or vestibular aspect, the surface of the interdental papilla is triangular. In three-dimensional view, the interdental papilla of the posterior teeth is tent shaped. بالposterior راح تكون tent. It's pyramidal between the anterior teeth. بالanterior teeth تكون شكلها هرمي. طبعا السبب هذا الاختلاف هو الكونتاكت. الكونتاكت between the anterior teeth راح يكون small contact. small contact وبالتالي راح احنا نسميها point of contact between the anterior teeth، بينما posterior teeth راح يصير عندنا contact area، المساحة أكبر. more causes than the anterior teeth, contact tends to be more incisal، وبالتالي اكو عندي سبيس حتى يتكون عندي شكل البيراميد، شكل الهرمي. بينما كل ما نتجه posterior للcontact area tends to be more cervical، تقترب من السيرفيكال. وبالتالي ما عندي vertical dimension كافي حتى يكون عندي هذا البيراميد او pyramidal shape، راح يكون على شكل مقوس، نهايته مقوسة فيكون يشبه الخيمة. اوكي. When the interdental papilla is tent shaped, the oral and the vestibular corners are high, whereas the central part is like a valley. منها هاي مرتفعة ومنها هاي مرتفعة، وبالنص هذه like a valley. Central concave area fits below the contact point, and this depression part of the interdental papilla is called the caul. يسموه caul. Okay, the caul is covered by thin. هنا لأنه ماكو عندي force of mastication على هاي الاريا، هاي المنطقة ماكو بيها force of mastication، لأنه الأسنان فوقها صاير بيهن contact، بالتالي هنا ما عندي force of mastication، فما احتاجينا الكيراتينايزد epithelium، صار عندنا non-keratinized epithelium. And it has been suggested that the caul non-keratinized epithelium is more vulnerable to periodontal disease. ليش؟ لأنه من ما عندي keratinization التشو راح يكون soft أكثر، بالتالي هو منطقة ممكن من خلالها يبدي عندي periodontal disease. periodontal disease نقصد به أي واحد من المرضين. قلنا الأول هو يسمى جينجيفايتس اللي هو التهاب اللثة، والثاني هو يسموه periodontitis. يعني البريودنتال ديزيز مو معناها بس البريودنتايتس، لا، هذا البريودنتال ديزيز الاسم العام ينقسم إلى قسمين، اللي هي الجينجيفايتس أولا، أو يصير عندنا إذا تركنا الجينجيفايتس تصير مور أدفانس تتحول إلى periodontitis. واكو ناس هم عندهم اصلا periodontitis من هم صغار بسبب family history او ما يسمى بالjuvenile periodontitis. اوكي. transseptal fibers. transseptal يعني عبر من هالسن للسن المصفى between two adjacent teeth تسمى transseptal fibers. These fibers make up interdental
a ligament apart from the dentogingival, dentoperiosteal, alveologingival, and the circular fibers. Okay. فايش عندنا interdental semicircular longitudinal fibers vertical transgingival fibers fiber groups are described فإن interdental fibers connect the buccal lingual papilla and the vertical fibers run coronally from alveolar mucosa to attach gingiva to the margin of gingiva or dental papilla. إذا إيش عندنا interdental semicircular longitudinal يعني بالطول vertical أيضا عمودية transgingival fiber هاي fibers minor groups of collagen fibers ممتدة between teeth وتوفر لنا يعني هذا القوام الموجود بالانتردنتال بابل تجمع لنا ما بين البكل واللينجوال بابل هاي واحد vertical fibers run coronally from alveolar mucosa or attach gingiva to the marginal gingiva or interdental papilla يعني تجي من الاتاج gingiva أو الالفيولار mucosa vertical direction باتجاه المارجن يعني free gingiva أو الانتردنتال papilla. زين blood supply جاية البلاد سبلاي منين؟ من الالveolar arteries that pass upward through the interdental septum. Interdental alveolar arteries perforate the alveolar crest in the interdental space and end in the interdental papilla, supplying it and the adjacent area of the buccal and lingual gingiva. In the gingiva, these branch anastomos with superficial branch of arteries that supply the oral and vestibular mucosa and marginal gingiva, for instance, with branch of the lingual, buccal, mental, and palatine arteries. يعني كلها جاية بالأساس من الالveolar arteries سواء inferior alveolar أو superior alveolar بتجزئات السوبيريور alveolar الانتيريور middle والposterior وطبعا هذه برانش تجي بيها برانش تغذي منطقة الابيكال فورامين وقسم يجي البريمتر ليجامنت والالفيولار بون وبالتالي قسم عليه جزء يطلع باتجاه الجنجفة ويعبر أو perforate the alveolar bone ويجي باتجاه الجنجفة. اوكي هسه ظل عندنا موضوع صغير قصير لطيف اللي هو يسموه الفيرميليون زون. فيرميليون زون هي المنطقة اللي يصير بها ترانسيشن ما بين السكن والاورال والميوكس ميمبرين وهي ايضا تعتبر من ضمن الكيراتينز. Transitional zone between the skin of the lip and the mucous membrane of the lip is the red zone or the vermilion zone. The line that separates the skin from the vermilion zone is termed the vermilion border. هذا هو الفيرميليون border اللي يحول لي المنطقة هاي من السكن باتجاه الاورال ميوكس ممبرين اللي هي تغيرنا نوع الابيثيليوم الموجود، تغيرت كل الكرايتيريا، تغيرت كل اللايرز histologically is different. Okay. Epithelium, the skin on the outer surface of the lip is covered by the moderately thick
keratinized epithelium with a rather thick stratum corneum. stratum corneum راح تكون thick، بالتالي اشوفك واحد اللب مالته يصير بيها مثل desquamation في بعض الاحيان يصير حتى خاص بالدراينس. Okay, lamina propria, numerous densely arranged long papilla of the lamina propria reaching deep into the epithelium, carrying large capillary loops close to the surface حتى يوصل blood supply، وبالتالي راح يظل عندي blood supply هذا visible through thin part of the translucent epithelium، وبالتالي راح يصير الكلر مالتها لونه red. هسه عرفتوا ليش لون اللب مال الحمار. Okay, submucosa. Many sebaceous glands are found in the connection with the hair follicles. Sweat glands occur between them within the submucosa. هذه هي الهيستولوجيكال سكشن بالنسبة لللب، وهنا نشوف الفرق، والفرق واضح ما بين الكيراتينايز تيشو الموجود بالانترميديت زون وهاي الاريا. ها طبعا من هنا نجي هسه هنا ليبيال ميوكوزا اللي هي ما لها علاقة، هاي نان كيراتينايز. كيراتينايز هي الاريا. اوكي، هذا من هنا سكين، هذا من هنا سكين. هنا اكو عندي هذا مصل فايبرز، هاي مصل هو الحمراء، هاي مصل. زين، هنا نشوف اكو عندنا هاي جلانس، هسه ناخذها ان شاء الله يسموها الماينر سيليفري جلانس، ناخذها بال السيليفري جلانس، محاضرة السيليفري جلانس هذه، وهنا اكو عندنا ايضا جلانس. هنا راح نشوف عندنا هذا الفيرميليون زون والترانسيجن، وهذا هو الفيرميليون بوردر تقريبا. هنا تقريبا هنا اكو عندنا هذا الفيرميليون بوردر. And thank you, and we'll have dense lectures in this time because طبعا انا كنت اتامل انه تكون الامتحانات او الدوام يرجع مره ثانيه، بس اعتقد الوضع الراهن يفرض علينا انه نكثف من المحاضرات، لانه اعتقد على 1/7 راح يخلص موعد الكورس، يصير لكم تايم تقرون بيه المحاضرات، وبالتالي يكون عندي بعض المحاضرات عن الديفلوبمنت، واعتقد هاي تكون شويه اسهل من هاي الماده الجافه. ذيك الماده شويه خلينا نقول بيها نوع ما نوع من الحيويه، حركه شويه احسن، اسهل شويه، رغم انه اطول بس اسهل من هذه الهيستولوجي اللي تكون جافه. فان شاء الله استمروا وياكم، كل التوفيق ان شاء الله. اوكي، هسه شو اسوي هوني؟ ديسكارد